وصلنا دلوقتي للجزء اللي احنا كنا مستنيينه، وهو ازاي اعمل ابلكيشن للرابر دين. الحقيقه استخدام الرابر دين بيفرق حاجه، انت بتعمل سنجل توث ايزوليشن ولا انت عاوز تعمل مالتيبل ايزوليشن. طيب بحدد ان انا عاوز اعمل سنجل توث ايزوليشن ولا مالتيبل ايزوليشن ازاي؟ على حسب البروسيجر اللي انت بتعملها. فلو انت بتعمل اندودونيك تريتمنت في سنه واحده، غالبا انت محتاج تعمل single tooth isolation. لو انت شغال operative dentistry هتعمل حشو plus 1 plus 2، فغالبا انت بتكون محتاج انك تعمل multiple isolation. المالتيبل isolation بيفرق على حسب السنة اللي انت تشتغل فيها، هل هي سنة anterior ولا posterior. فهنتكلم عن posterior isolation. في posterior isolation انت بالتيث اللي بتبقى included في الايزوليشن بتاعك one tooth distal to the tooth اللي انت هتشتغل عليها. تمام. فهنا انت هتشتغل مثلا على اللور 5، يبقى الايزوليشن بتاعك يبدا من اللور 6 anteriorly بيوصل للميد لاين، واحيانا كمان بيقول لك انك توصل لللاترال incisors في الكونترالاترال سايد. طيب ايه ميزه ان انت تعمل انك توصل الايزوليشن بتاعك للميد لاين او حتى توصله لللاترال انسايزرز؟ الحقيقه ده بيزود لك الاكسسبيلتي. تمام. بيخليك كمان لو انت هتعمل فينجر سبورت اثناء البريباريشن، مثلا انت بتعمل فينجر سبورت ده على سنه دراي وايسوليتد، فبيكون احسن. لكن عيب الحاجه زي كده انك توصل للميد لاين، انك كونسيوم مور تايم عشان تعمل الايسوليشن ده، عشان تدخل كل سنه في الهول بتاعتها وتبدا تدخل الفلوس، تعمل انفرجن وتعمل انفرجن حوالين كل سنه. انت بتستهلك وقت. عشان كده احيانا ممكن نتغاضى عن اننا نوصل للميد لاين. في حاله زي كده لو انا شغال على اللور 5، فكفايه ان انا اوصل مثلا للكي 9. تمام. ويقف الايسوليشن بتاعي على كده. في حالات الانتيريور ايسوليشن، لو انت شغال على سنه انتيريور سواء هي كاناين او لاترال او سنترال انسايزر، انت بتعمل ايزوليشن بتاعك من البري مولر للبري مولر. لو انت شغال زي ما قلنا سنجل توث ايزوليشن، فانت بتعمل ايزوليشن بس في السنه اللي انت هتشتغل فيها. خلونا نتكلم عن خطوات الايزوليشن الاول نظري، وبعد كده نشوف فيديو بيوضح خطوات الايزوليشن. زي ما قلنا أول خطوة من الخطوات إنك تستخدم دنتال فلوس عشان تشيك الكورتكس. هل أنت عندك كورتكس ضيقة؟ عندك زي ما قلنا ريستوريشن، ممكن تقطع الرابر دين شيت ولا لا. تاني حاجة بتبدأ تعمل الهولز. الحقيقة الرابر دين أحيانا بيجي معاها تمبلت. التمبلت ده بيبقى فيه أماكن الهولز، أنت بتعلم بقلم زي ما شفت في الفيديو على أماكن الهولز دي، وبتبدا بعد كده تستخدم البانش بتاعك عشان تعمل الهولز. او لو انت مور اكسبيرينسد تستخدم فري هاند تكنيك تعمل الهولز على اساس اللي انت شايفه في بق العيان. ده احيانا بيبقى عندك في بق العيان اسنان كراودد، اسنان مال بوزيشن، فانت ساعتها مش هينفع تستخدم تمبلت. انت بتعمل الشيت فري هاند على اساس اللي انت شايفه في بق العيان. بعد ما عملت بانشنج للهول تقدر تحط اللوبريكانت على أماكن الهولز دي. بتحط اللوبريكانت على السطح بتاع الشيت الموازي للسنة وكمان على السطح التاني. فايدة اللوبريكانت ده إنه بيساعد إن الشيت يمر بسهولة من خلال الكورنر. طبعا في كذا تكنيك. ان انت في تكنيك بتحط فيه الكلامب الاول، بعد كده بتحط الشيت، بعد كده بتحط الفريم. في تكنيك بتحط فيه الكلامب وهو ماسك في الشيت، خصوصا لو كان وينج كلامب، وبعد كده بتحط الفريم. هنا استخدم وينجلس كلامب، فهو حط الكلامب الاول على السنه. هو هنا بيعمل سelection للريتينر، حط الكلامب على السنة، بيشوف هل ده كلام مناسب ولا مش مناسب، هل هو لامس السنة في الأربع نقط اللي قلنا عليها ولا مش لامس، هل هو فيه روكينج ولا ما فيهوش روكينج. خلي بالك وأنت شايل الكلام في الكلام فورسز، ما بتفتحش الكلام أكتر من المسافة اللي أنت عاوزها. لو فتحت الكلام أكتر، لو هو باكستاني هتلاقيه اتكسر معاك،
لو هو نوع كويس هتلاقيه حصل فيه distortion، يسموه sprung claim، زي claim زي ده خلاص should be discarded، ما تستخدموش تاني، تمام؟ لأن هو يعني حصل فيه distortion نتيجة إن أنت فتحته جامد وأنت تستخدم الفورسز. بعد ما حطيت الكليم بتشوف الكليم هل هو ثابت ما فيهوش لوكينج، بتبدا تحركه اوكلوزالي هل هو بيطلع ولا ما بيطلعش. اتاكدت ان الكليم ثابت يبقى خلاص هو ده الكليم اللي انت هتستخدمه. بعد ما حط الكليم على السنه بدا عدى اول هول من خلال الكليم. بعد كده حط النابكن عشان قلنا بتحمي السكين بتاع البيشنت من انه يحصل له irritation، ده حاجه اوبشنال. بدأ بعد كده يحط الفريم. بدأ يحط حاجة اسمها نيك ستراب، ودي حاجة اوبشنال. النيك ستراب وظيفتها انها بتثبت الفريم، تلف حوالين رقبة العيان وبتثبت الفريم. بعد كده بدأ يستخدم الدنتال فلوس ان هو يعديها من خلال الديستال كونتاكت للانكل توت، ودي حاجة ساعات كتير بننساها، لا ناخد بالنا ان احنا لازم نعدي الفلوس في الديستال سيرفيس بتاع الانكل توت. احيانا انت ممكن تستخدم حاجه زي الكومباوند لانك تثبت الكلام لو الكلام فيه دروبينج او انت محتاج الكلام، ودي حاجه اوبشنال. بعد كده بتبدا تدخل الانتيريور توث في الهول المخصوصه ليها. بتبدا بعد كده تدخل السنان واحده واحده، كل سنه في الهول الخاصه بيها. بتبدا بعد كده تعمل الانفرجن، بتعدي دنتال فلوس بين التيث عشان تعمل البروكسيمال انفرجن. طبعا وانت بتعمل الانفرجن يفضل انك يعني بتدخل الفلوس مره وبعدين بتدخله مره تاني، وبعد كده بتسحب الفلوس بقلي او لينجولي، ما تسحبهاش لفوق، لانك لو سحبتها لفوق هتبوظ كل اللي عملته، فانت تسحبها يا اما بقلي يا اما لينجولي، هشوف ده بالتفصيل في الفيديو. بيعمل انفرجن قدام انتر بروكسيمالي. زي ما قلنا احنا يا اما بنعمل انفرجن للدام باستخدام بلانت انسترومنت زي الريفلكشن كود ابلكيتور، او قلنا باستخدام البروب. وهنا زي ما انت شايف لما بستخدم البروب بحط البروب بيربنديكولار للسنه او بحطه سلايتلي جنجبل، طبعا ما بدخلوش جوه السيرفس عشان ما يعملش انجري بليدنج. وفي نفس الوقت الاسيستنت بيكون معاه الاير سيرنج بيعمل هواء، فلما بحرك البروب بتاعي حوالين السنة مع الهواء يبدأ يحصل الانفلوجن اللي احنا قلنا عليه. أحيانا أنت بتستخدم سلايفا ايجكتور، بتحط سلايفا ايجكتور أو السكشن بتاعك في بق العيان. أحيانا ما بتحتاجش الموضوع ده، لأن العيان بيبقى قادر إن هو يبلع عليه، وبيبقى فيه خصوصا لما تديله انستيزيا بالسلايفيشن عامة بيقل، فيبقى الوضع كويس. احيانا بتحط سايبر انجكتور، ممكن تحطه من ورا الفريم، لكن لو انت مستخدم نيك ستريب هيبقى صعب انك تحط سايبر انجكتور من ورا الفريم، فبتبدا تعمل هول في الرابر دام شيت بالمنظر ده وتحط السلايفا انجكتور او السكشن بتاعك. الحقيقه الحركه دي بتبقى حلوه لو عيان باوت بريفر، ساعتها انت بتعمل الهول دي وتجيب السكشن تيب بس، مش بتوصلها بالسكشن في اليونت بتاعتك، وتحط السكشن تيب في الهول دي، والعيان بيبدا يتنفس من بقه من خلال الهواء اللي بيدخل له من السكشن تيب دي. ودي تريك كويسه ممكن تستخدمها لو العيان ماوث بريفر. بعد كده خلاص انت اتاكدت ان مفيش ليكج، ان الرابر دام كويسه، عندك ايسوليشن كويس، تبدا تشتغل. تشوف انت عندك اكس كويس، عندك فيزيبيليتي كويسه، تمام، خلاص مفيش مشكله. بعد ما بتخلص شغل انت محتاج تشيل الرابر دام، تبدا تشد الرابر دام وتقطع السته بمقص. خلي بالك عشان ما تعملش انجري للليد بتاع العيان او للجنجفال تيشوز. بعد ما بتقطع السته بتشيل الريتينر. بعد كده بتبدا تشيل الرابر دام شيت والفريم.
بتبدأ طبعا تعمل وايتنج لللبس، بتبدأ تعمل مساجنج للتوث اللي كان الجنجبال تيشوز حوالين التوث اللي كان عليها الكليم، لأن عشان تتحرك السيركيوليشن في المكان دوت، لأن إنك لما بتحط الرابر كريم غالبا بيكون ضاغط على التيشوز، فبيعمل نوع من أنواع الكليم بيبقى ضاغط على التيشوز فبيعمل نوع من أنواع الإسكيميا، فالمساج ده بيساعد إن أنت تحرك السيركيوليشن في المنطقة. بعد كده بتطلع الرابر زي الشيت بتاعك وبتحطه على البراكت تيبل وتتأكد إن مفيش أي حتة من الرابر لسه فاضلة في بق العيان، لأن لو فاضل رابر في بق العيان ممكن يعمل نوع من أنواع الفورم بودي رياكشن اللي بيؤدي إلى جنجوايتس. هنشوف فيديو للأبليكيشن بتاع الرابر بين، فيديو كان عامله الدكتور محمد علي شلبي. هنا زي ما قلنا ده التمبلت اللي انت بتستخدمه، تمام. هتشوف انت هتعمل ايزوليشن للمكسيلري فيه مثلا، فانت خلاص حطيت بقى ايه، حطيت علمت العلامات بقلم معاك او الاسيستنت عمل العلامات بقلم معاك، تمام. كده العلامات واضحه اهي في الشيت، دي الفريم. خلي بالك هنا في الفريم، تمام، يبقى الجزء دوت منه مقابل للشيب بتاعت العيان، ويبقى الكيرفيتشر بتاعه او الكونفكس سيرفيس دوت لبره. بعد ما حطيت الرابر بين شيت في الفريم بتبدأ تعمل البانشنج بتاعك. زي ما قلنا انت عاوز شارب كلين كات، فبتعمل البانش بتاعك بتدوس، بعد كده بترفع الشيت لفوق بتحركه على الستايلس عشان تتأكد ان مفيش اي تيكس من الرابر بين شيت ماتيريال موجودة، وانك عملت الشارب كلين كات بتاعك. اتأكدت انك عملت الشارب كلين كات بتاعك، بتبدأ تشوف بقى السايز الأصغر. قلنا السايز رقم 6 ده للمولر توث اللي هنحط عليها الكلام أو الأنكر توث. رقم 5 مثلا هستخدمه للمولر اللي قدامها. بكمل بانشنج للشيت بالشكل دوت لحد ما ألاقي الهولز كلها قدامي أهي شارب كلين كات، ما فيهاش أي فيكس، ما فيهاش أي قطع. بعد كده بشوف الكليم دايركشن. زي ما قلت انا عندي الكليم في الديستال بو بيبقى ديستالي، والجوز بتبقى باكالي ولينجوال. فانت بالظبط كده الكليم البو بيبقى ديستالي والجوز بتبقى باكالي ولينجوال. لان ده وينج كليم انا ممكن من خلال السنترال لينك ده اثبته في الشيت اللي قدامي. ببدا اشد الرابر بين شيت وبثبت الوينجز بتاعت الكليم السنترال لينكس في الهول مخصوصة ليه. كده أنا هركب الكاب والشيت والفريم مرة واحدة في بق العيان. ببدأ أحط اللوبريكانت. هنا ده ويندوز كريم، يعني ده في حاجة إنك تستخدم ويندوز كريم قلنا بتحط غالبا الكاب الأول على السنة، بعد كده بتشد الشيت بحيث إن هو يدخل من الكاب. غالبا لو الشيت بتقدر معاك بتستخدم نون لاتكس شيتس. ده قلنا بنقص جزء من الرابر بين شيت ماتيريال عشان استخدمها كانتيريور انكر. بعد ما قصيت وعملت دخلت الانتيريور توث في الهول بتاعتها، ببدأ أحط الانكر بتاعي اللي هو بالبوتش كلام، بيكون يا إما رابر بوتش زي ما قلنا أو جزء من الرابر بين شيت.
بعد ما ثبت الرابر بين شيت كويس، ببدأ أحاول إن أنا أعدي الهولز في الأسنان باستخدام إيدي الأول. بعد كده بجيب الدنتال فلوس بتاعتي وأبدأ أستخدمها إن أنا أعدي الشيت بين الأسنان. دنتال فلوس، زي ما قلنا بعمل دبل فلوس، بعديها مرة، بعديها المرة التانية، بعد كده بسحبها فقط، ما بسحبهاش لفوق، بسحبها فقط عشان ما بوظش إن أنا عملت. زي ما قلنا كتير إنها بينسى الديستال سيرفيس بتاع الأنكل توث، لا لازم تعمل برضه انفرجن في الحتة دي. هنا في ليكج زي ما قلنا، بتشوف اللون الأحمر بتاع الجنجبة باين من خلال الشيت، معنى كده إن عندك ليكج. بعمل الحركة اللي قلنا عليها اللي هي بروكينج الكلام عشان أعمل سكويزنج للشيت under the jaws of the clay. ببدأ أجيب الكلام فورسز بتاعي، بفتح الكلام شوية، بعمل له بروكينج. أول ما بشيل الكلام الرابر ده بتطلع لفوق شوية، بنزل الجو بحيث إن الرابر ده شيت يبقى بين الجو وبين التو. بشيل الرابر دام شيت يدخل، بحط الكلاب بتاعي تاني بحيث إن الرابر دام شيت يبقى ما بين الجو وما بين التو. لو تشيك تاني هتلاقي نفسك مش شايف اللون الأحمر اللي أنت كنت شايفه، وهتلاقي نفسك كمان مفيش ليكيج. لو لسه في ليكيج ممكن نستخدم الجنجبال باريرز اللي اتكلمنا عنها بشكل قبل وبعد ما عملنا حركة الروكينج بتاعت الكلاب. ببدأ أعمل انفرجن اللي قلنا عليه. هنا جبت جروب حاطط بيربنديكولار أو سلايد في الجنجبال، الأسيستنت بتكون معاها الاير سويتش وبحركه حوالين السن. خلي بالي بعمل انفرجن من الناحية البكر وكمان منساش من الناحية اللينكو. بعمل انفرجن من الناحية اللينكو. هنا بيقول لك لو أنت مثلا عندك كلاس 5 كافيتي وهستخدم سيرفايكال ريتينر زي البريكر بلان تي 4، تبدأ تحط البريكر بلان بتاعك، فبتلاقي إن البريكر بلان بيعمل ريتراكشن للجنجبال تيشوز. أحيانا بريكر بلان مبيبقاش ثابت، فبتضطر إنك تحط لابل كومبوزيت ما بين الكلام وبين السنة اللي تحت هنا عشان يثبت الكلام. تعمل تراي كودينج للكلام. يعني لو انت محتاج تعمل فلوس تاي، عاوز مثلا عندك كلاس 5 عاوز تعمل مور ريتراكشن، عندك كلاس 2 ديب عاوز تعمل مور ريتراكشن، بتبدا تعمل فلوس تاي زي ما اتفقنا، بتعديها حوالين السنه اللي انت هتعمل حواليها التار، بتبدا تربط الفلوس، ويفضل انك تكون جايب انسترومنت حاططها من الناحيه اللينجوال بحيث ان الفلوس ما تعديش لغايه الكونتور، لا تعمل ريتراكشن جنجفال. ده كان فيديو عن الرابر بين.
هنشوف فيديو تاني عن الرابر دين ابلكيشن في الانتيريور اريا. هنا بعد ما عمل الهولز قلنا هننقل البري مولر للبري مولر، حط الشيت، بعد كده حط الكلام. خلي بالي ان لازم الكلام يبقى تحت السنترال وينج وتحت اللاترال وينج. احيانا وانا بحط الكلام، لو انا حطيت الكلام والشيت مره واحده بلاقي الشيت فوق السنترال وينج، فبأي انسترومنت معايا بنزل الشيت تحت السنترال وينج وتحت اللاترال وينج عشان احصل على سيل محترم. حط الكلام الناحيه الثانيه، لكن مفيش اي جنرال تيشوز باين لان الشيت تحت اللاترال وينج وتحت السنترال وينج. حط الفريم، يبدأ بعد كده يعمل الانفرجن، انتركوبزمال انفرجن باستخدام الفلوس، والباكل ريليفر انفرجن باستخدام بلانت انسترومنت او البروب زي ما شفنا. انتركوبزمال انفرجن باستخدام الفلوس، بدخلها مرتين وبعد كده بسحبها بطل، مرة اتنين وبعد كده بسحبها بطل. منساش زي ما قلنا الديستال كونتاكت بتاع الانكل 2. هنا هو بيعمل انفرجن الاسيستنت ماسكة البيرسيوز في الاير بيساعد على عملية الانفرجن. وده الشكل النهائي بعد ما خلصنا الدبل دين ابلكيشن.